مرحبا سيادنا. الناس اللي كيعانيو من ضعف البصر وديدان الامعاء والنساء اللي عندهم مشاكل في الدوره الشهريه او العقم، اليوم عندي لكم وصفه فعاله ومعتمده في تقويه البصر وطرد الديدان من الامعاء، ومفيده للسعال والنقرس والعقم، وكتنظم الدوره الشهريه وكتحسن المزاج بمكونات صحيه ومفيده للجسم. المهم علينا اجيو تعرفوا معايا على المكونات اللي غنحتاجو في وصفه اليوم. اول حاجه غنجيبوا برتقاله مقشره كيما هذه ونوضعوها في خلاط كهربائي كيما هذا، ثم نضيفوا لها معلقه من زريعه الخيزو، ثم معلقه من زريعه اليقطين، ثم نسدوا الخلاط ونخلطوا المكونات مزيان بهذه الطريقه، ونشربوا كاس في الصباح بين وجبات الفطور والغداء. طريقه راها سهله الاخوان ومجربه في تقويه البصر وطرد الديدان من البطن، ومفيده للسعال والنقرس والعقم، وكتنظم الدوره الشهريه وكتحسن المزاج. فقط نواظبوا عليها ونشربوا المشروب ديالنا حتى تبان النتيجه، وبالشفاء للجميع.